طبعا امبارح ما خبيتش على امك عشانك، بس عشان زعلت عليك. صعب عليا تشوفك كده شريف. ليلى عملها في الكبير، ومش هي بس، كلنا فاهم. كويس انك فاهم، انا عارف انك متضايق ومحبط من اللي حصل، فاهم طبعا ان في سنك تبقى محتاج تجرب حاجات عشان تثبت انك راجل وكده وكبرت، صح؟ انت راجل من غير الحاجات دي. رجولة يا حبيبي، انك ما تسكرش وما تتدهولش وما تخليش منظرك كده، ما نسندوش واحنا خارجين. وانا شريف ابني راجل، مش محتاج يثبت لحد انه راجل. مش عايز اشوفك كده تاني ابدا مهما حصل، تمام؟ وعد وعد. اشرب ميه كتير.